السلام عليكم الإخوان. بونجور توس. مرحبا بكم توجور مع جروب اونلي كينتي اللي كيعطيكم كينتيات نهار تابع نهار. جينا باش نشوفو الكينتي ديال لاندي لو 15/03 2021 اللي غادي يكون في شونتيي. رينيون ان كورس 1 2700 متر بيست صابل فيبري لي 4 اي بليس. واحد لا كورس تري اوفيرت تاهي فحال ديال اليوم. صعيبه بزاف، غنحاولوا نعطيوكم احسن ما عندنا في هاد الكينتي نتاع غدا ان شاء الله. قبل ما ندوزو الكينتي تاع غدا نتكلموا على ديال اليوم. بالنسبه نتاع اليوم اللي سمع الفيديو راه عطيناه 4/8/11 في لاباز. كان فيها الجيملي ديال كدا و30 ألف فرانك، هاديك 8/11 اللي دارت. وملي خديتوها كان عندكم 9 كبروميي اوتسايدر، يعني ساهل باش دير الاكس وتاخد البونيس كات الا كاع ما كتلعب كاع طويل. هادشي علاش طاح الرابور عندنا بزاف حنايا، ولكن بصحتكم ماشي مشكل حيت هاد الكينتي شافوه الناس بزاف. كان ساهل فيه البونيس كات اللي تفرج في هاد الفيديو. و النويمرات اللي عطيناكم 8 وعطيناكم 9 هنا الأونز. كات 8 11 كانت في لاباس شفويا. عطيناكم الكانز في اتونسيون ودوينا عليه مزيان، كان خصو يتلعب. هاد الكاطورز كان نو بارطون، يعني فاش جينا نساليو الفيديو ديالنا راه قلنا لكم الدوز لعبوه 10/12 فيها الدوز هو اللي مسوقر تما. الكينتي راه عطيناه لكم كان ساهل هذا باش يتبلاصا بالدوز، حيت نو بارطون الدوز عطيتو لكم شفويا تعمدت نعطيه لكم. بالنسبه جروب اونلي فيب ديال الواتساب، حيدنا داك الدوز كان عندنا هو العود الثامن، يعني دوماج. هنا جبنا البونيس كات في 7 نوامر. هذا واحد جيم لي رينيون ان كورس 1 تا هو تسد. هاد 12 ديالكم فينا هو فين لعبناه، يعني باش قلت لكم هو العود الثامن اللي عندي. هنا واحد جوج بونيسات 4 وبونيس 3 في 72 درهم. هذا واحد الجيم لي رينيون 3 كورس 1 2 ب120 تا هي شديناها، و رينيون 3 كورس 6 1 3 ب120 درهم تا هي شديناها. كان هذا هو اللعب ديال جروب اونلي كينتي ديال اليوم. يعني صافا مالغري الكينتي مشى لينا على والو، ولكن هادوك صحاب التمنية والطوال ما بانوش اليوم. كيتشطرو بنادم كيبغي يلعبها 7 وهادي وما لعبوهمش كوارطي وتيرسي. يعني انا ما غاديش نتحمل المسؤوليه ديال حتى شي واحد. يعني الا بغيتي تلعب طويل راك غادي تدي الفلوس. هذاك كينتي كيبقى للنسيان. جينا باش نشوفو نتاع غدا ان شاء الله. On commence avec le numéro 1, c'est Sailowe. L'entraîneur Vermeulen, يمشي في لاكور 3. لو درايفر باسكي اونغر دو سيزون عنده 7ème في الدخله لا رونطري، بروميي 4ème et 2ème et بروميي 4ème et 2ème. كيبقى بروميي اون ديكاباندو وكيبقى ضارب 10. يعني انا عفوا باقي كنشوف هذيك الورقه د البارح. هذا هو الان ديال اليوم كيبقى خاسر مع 5 عفوا، و زايدين عليه 2 كيلوغرام ونص ديال الثقل، وضارب 8/14. اتونسيون من هاد الان مالغري الثقل. غادي ناخدو لكم كاوتسايدر هنا. Et on continue avec le numéro 2, c'est sous les noyer ou la noyer. L'entraîneur c'est Faber, le driver Bodo. يمشي في لاكورد 16 كيلوغرام ديال الثقل اونغر دو 4 ans. كيبقى هاد العود عنده 3ème 2ème 4ème بروميي 4ème 3ème اي 4ème 4ème 3ème. ما كيخسرش.
براني على هاد الكاتيجوري رونطري ما جاريش من 29 في شهر 10. دونك مالغري رونطري ما جاريش هدا راه كيبقى البلا. اتونسيون ثم اتونسيون من هاد لونطرينور لي غناخدو ليكم غدا كفافوري. فابر راه عزيز عليه. Et on continue avec le numéro 3, c'est Magical Forest. Donc l'entraîneur Watel, le driver Seomeo, غيمشي في لاكورد 15 فيميلا دو 7 ans 5 كيلوغرام ديال الثقل برومي كاتريام ديزيام برومي سيزيام في لا ميوزيك كتبقى عنده. دونك عنده لونطرينور واتل لي مزيان كيبقى رابح 16. بالنسبه ليا طروا عنده لونطرينور مزيان اللي هو واتيل كيبقى رابح الويت من احسن الخيول كاينين هنا. دونك بالنسبه ليا طروا فافوري غدا. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو بعد ما خدينا الطروا كدوزيام فافوري. كورسه راه واعره غدا واخا هكاك الصراحه. اون كونتيني افيك لو نيميرو 4 سي مونسيل. دونك غيمشي في لاكورد 5 59 كيلوغرام اونغر دو 5 باقي صغير عنده كاتريام برومي تروازيام لونطرينور لو درين دولوز لو درايفر بيغات. دونك هاد لونطرينور هذا راه حذاري منو ثم حذاري راه مزيان. هاد الكات كيبقى ضارب 16. دونك على حساب لونطرينور ديالو والمؤهلات ديالو غادي نلعبو لكم هنا كاوتسايدر. Et on continue avec le numéro 5, c'est Ali Henry. Donc l'entraîneur Prodome يمشي في لاكورد 14 اونغر دو 10 عنده 10 سنين 59 كيلوغرام ديال الثقل 5 تروازيام برومي سيزيام اي دوزيام. دونك بالنسبه ليا 5 كيبقى خاسر مع ويت 10 الويت راه خاسر مع التروا. دونك حتى التروا يغلبو رابح 7 وال11 هاد ال11 راه لا بأس به. على هادي غادي ناخد لكم هاد 5 كطوكار. هادشي كنقولها ونعاود نقولها بالنسبه للكوطاج ديالي انا. هاد اوتسايدر فافوري طوكار غدا يمشيو بشحال ما بغاو هما. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 6 سي است كورت. دونك لا كورت 7 58 كيلوغرام ونص اونغر دو سيزون لو درايفر بوت كامل l'entraîneur عفوا لو درايفر سبيشر 11 10 برومي دوزيام 5 7 عنده في لا ميوزيك. دونك كيبقى خاسر مع 14 براسو غدا معلق بالشفار ودنيه واحد العود لي راه ضعيف. دونك بالنسبه ليا نصوت فيه ندوزو. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 7 سي بيلا ريفا. دونك لونطرينور فيرلاند لو درايفر بارزالونا فيميلا دو 5 ans. دونك نمشي في لاكورد 4 9 2 6 5 برومي اي 6. دونك بالنسبه لي هاد السات كيبقى خاسر مع ويت 5 10 11 مالغري لونطرينور عنده مزيان مي راه جايب جوج الخيل. انا ندوزو. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 8 سي سان نيكولا. دونك لونطرينور كولان لو درايفر هاردوين يمشي في لاكورد 8 عنده دوزيام تروازيام كاتريام في لا ميوزيك نتاعو 5 الكورسات الخارة. دونك مالغري خاسر مع 11 3 10 راه كيبقى رابح 13 14 5 7 وتهداك 11 لي ديجا غلبو. دونك بالنسبه ليا هاد لو نيميرو 8 سي ان طوكار يتلعب غدا. Et on continue avec le numéro 9. Donc c'est Tachar. L'entraîneur Ortiz غيمشي في لاكورد 11 57 كيلوغرام 11 ديال تقل اونغر دو 9 دوزيام 7 برومي 5 مي تروازيام دوزيام في لا ميوزيك نتاعو. دونك هاد السعود كيبقى غالب 13 او خاسر مع غالب 13 جاي من واحد لالين لي هي ديال 13. هذاك 13 ملي مشيت في السوق لقيتو سوقو خاوي اللي داير عليه تروازيام. دونك بالنسبه ليا هاد التسعود نقصو عليه. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 10 سي انفستور. دونك لونطرينور واتل تا هو غيديتيو باشيلو برومي دوزيام كاتريام ساتيام اي دوزيام في لا ميوزيك. دونك هاد العشرة خاسر مع
14 بوحدو في هاد لالين ضارب الويت الان و الويت 11 كيبقى غالبهم. دونك بالنسبه لي هاد العشرة كفافوري مزيان غدا يتلعب. Et on continue avec le numéro 11, c'est Ghanan, mâle de 6 ans. يمشي في لاكورد 6. l'entraîneur Escoder, le driver Kratis. Donc premier, quatrième, neuvième, troisième, premier, cinquième في لا ميزيك نتاعو. مالغري خاسر مع 10 8 5 اللي حنا خديناهم كيبقى رابح ويت 13 و 14 16. دونك بالنسبه لي هاد الأونس كيبقى واحد الطوكار محترم غدا يتلعب. Et on continue avec le numéro 12, c'est Eternal Optimist. Donc l'entraîneur Alpine 6, le driver Baron يمشي في لاكورد 2 كيبقى Ongar de 4 ans. Donc premier, deuxième, troisième, cinquième, premier, deuxième, premier, sixième et neuvième. دونك بالنسبه لي هاد العود كيبقى خاسر مع الكنز مالغري داك الخسره مع الكنز راه عود مزيان غدا. دونك فيرلاند جوج عودان الكنز وشكون واحد اخر اللي جايب يلا شفتو السات. انا الكنز عجبني على السات صراحه. هاد دوز غنحطو في اتونسيون هنايا ما غاديش نقتلو في خطره مالغري خاسر مع الكنز. Et on continue avec le numéro 13, c'est Petit Maillot. Donc l'entraîneur Legros, le driver Nicolo, de la corde 12, 55 kg moins, en garde de 6 ans, 14, deuxième, troisième, quatrième, neuvième, onzième. Donc بالنسبة لي 13 خاطر صر مع الويت 12 9 و 14 كيبقى غدا ضعيف. Et on continue avec le numéro 14, c'est Créative. Donc l'entraîneur Jean-Pierre Gauvin يمشي في لاكورد 1 féminin de 5 ans غيدي ديميرو عنده 7ème 9ème 7ème 2ème 4ème 2ème et 6ème. هاد ديميرو شحال هادي صراحة ما بان ما كلا الخبز. دونك مالغري خاسر مع 12 والويت هنايا راه نقصو عليه داير ساتيام على هاد لالين ونقصو عليه 5 كيلوغرام ديال الثقل. دونك كيبقى واحد الاوتسايدر يتلعب غدا. يعني انا هنا راه كنحط لكم جميع الخيول اللي يقدروا يتلعبوا واللي كنقدر نتنقصها راه كنقصها. واخا تشوفوني كنحط بزاف د العودين كندير لاباز وكنخشي كاع دوك اللي شاك فيهم. يعني هادشي اللي كنلعب طويل وعاد كندير لاباز ودوك اللي بقاو راه كنزيدهم كلهم. دونك راه داك الدوز اليوم راه زومي ما تجمعش ليه. كان عندي هو العود الثامن والعمية وصافي مي كيبقى هذا هو لو جو. دونك بنادم صافي داكشي اللي كاين راه هو اللي كاين واللي في رزقك هو اللي غادي تاخدو. دونك on continue avec le numéro 15, c'est Sagano. L'entraîneur c'est Ferland, le driver Maxime Guillon غيمشي في لاكورد 9. دونك بروميي كاتريام ويتيام بروميي تروازيام جاي رابح الدوز ما خاسر مع حتى شي عاود في الكينتي. دونك بالنسبه لي هاد الكنز غدا عاود جاي يقلب على بلاصتو معاهم وبلاصتو غادي تكون هناك واحد الاوتسايدر مزيان. Et on continue avec le numéro 16, c'est Robel Dance. Donc l'entraîneur Paris, le driver c'est Berto غيمشي في لاكورد 13 54 كيلوغرام ونص en garde de 6 ans, premier, cinquième, premier, septième et 11ème. دونك بالنسبه لي هاد 16 غدا جاي خاسر مع الكات من لالين د الكات دار عليه 11ème. دونك بالنسبه ليا نضحي بيه غدا مونك ديكسبيريونس في الكينتي. هكا غنكونو سالينا الكينتي ديالنا وختمناه. دونك كيبان ليا تما اكثر من 8 ديال النوامر خصنا نحولو لاتونسيون اللي غادي يتحول. دونك هاد الان غنشدو ونديرو في اتونسيون على حساب الثقل
الشغل اللي غادي به. زيد شنو عندنا تما؟ 2 مزيان يتلعب، 3 يتلعب، 4 يتلعب، 5 عنده 10 سنين يقدر يجي غدا. 8 مزيان، 10 مزيان، 11 مزيان، 14 و 15 فهما صراحة كيبقاو مزيانين غدا. كاين تا كيما كتشوفوا راه صعيب وواعر. انا غادي نحقر على هاد العود الشارف وغنديرو هنا في اتونسيون. دونك لا باز دو كنكونو سالينا كينتي ديالنا وختمناه. لا باز دو كينتي دو مان سي 3 10 2 على كوتي فافوري، 15 14 4 على كوتي اوتسايدر. على كوتي توكار سي 8 11 اتونسيون 12 1 5. بالنسبه للناس اللي بغاوها بالعربيه خدينا 13 2 كفافوري، كاوتسايدر 15 14 4، كتوكار 8 11 وخدينا في اتونسيون 12 1 5. دونك بون شونس ا توس اي ميرسي. كنتمناو الاعجابات الفيديو ديالنا ولا لايك، وما تنساوش تبارطاجيوه مع صحابكم. اللي باقي ما كليك على لا توش ابوني كليكي عليها، وحاولوا تسمعوا الفيديو كله. يعني فاش اللي يسمع الفيديو كله راه كيفهم اللعب مزيان. وبالنسبه ليهم اصحاب الطويل، انا عارف شحال من واحد من الفيديو كاع اللي كيلعب طويل يقدر يشد الكينتين نتاعو، وكنقول ليه بصحته وهنيئا له. هادشي اللي كاين الاخوان. بون شونس ا توس اي ميرسي. كان معكم جروب اون لي كينتي اللي ما كيدوزكمش وديما معاكم. الله يعاونكم.